اهلا وسهلا بكم في zapping التاسعة مساء. مباشرة نمشيو للمجلس التأسيسي وين رينا الأسبوع الفارط النائب محمود البارودي ما يقفش في النشيد الرسمي. رغم أنه كان وقف قبل في نشيد من نوع آخر. جمهورية البنان البنان، جمهورية البنان البنان. هو الحقيقة في حصة نهار الخميس اتدخل في المباشر باش يبرر موقفه. كنت نجم ناقف بالحق وانا نعتذر لهم هذوما التوانسة الكل اللي انتقدوني بكل مصداقية. أما الحقيقة لا تقدم أعذارك، عذرك مش مقبول. في اطار المد التضامني بين ابناء شعبنا رينا هالايام عديد القوافل اللي مشات للمناطق المحرومه باش تفرق الاعانات، وكنا ننتظروا انه المساعدات باش يتم اما تفاجأنا بصور المتن في اعز مرحلة في حلم. عايز اللي يقولون تعطيه في صوره قاتمه للواقع. عايز الحكومة الحمد لله والاسعار رخيصة قوي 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 الحمد لله. نخدموا بالفن ويديرين على الفيسبوك هالايامات سلعه made in China ماناش مستانسين بها. رجعنا لك يا ايام الراح. علمونا ندم على الماضي وجراحه. يقوى عليهم ربي شنو حتى من كوكب الشرق ما سلمتش من ال contre، اما حتى احنا مش ناقصين كيما تونسي اللي يجري وراه groupe Maroon 5 باش يعوض المغني. I was so young I did not recognize. Oh oh oh. This love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before. يخرب حالك ما انت مسخرة. ولا التونسي اللي ابتكر نوع جديد من الفن على طريقة عبد الحليم بوساحة. رحلة كمال رني رني مصابني كسال فيك مغني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.